أحبك يا رسول العالمين بحب صادق أبغيه دينا، فعيني لم ترى وجها كريما، لهذا كنت في الدنيا حزينا. رسمت بداخلي طيفا جميلا تجلى داخلي حتى يبينا، خلوق باذل سمح كريم حي صادق كنت الأمينا. هديت الناس لا تبغي جزاء إلى جنات عدن خالدين، هجرت الدار من أجل البرايا، بذلت الروح واخترت المنون. تنام على الحصير بلا وقاء وذقت الجوع ما كنت البدين، بنيت الدار من حجر وطين وما كانت قصور المسرفين. كلامك غاية الإفصاح فيه كدر نادر في السامعين، شجاع لا تهاب من المنايا تخوض حياضها في الخائضين، حليم عند إغضاب وسخط وتعفو عن خطايا الخاطئين. كظمت الغيظ لا تبغي انتقاما وأطلقت الجناة الظالمين، تمنح ما ملكت بغير شح كريح أرسلت في السائلين. سليم القلب مخموم النوايا وتبقى قدوة للطاهرين.